بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. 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 كذبوا بآياتنا كلها. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. خير من أولئكم. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. أم يقولون نحن جميع منتصر. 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 سيهزم الجمع ويولون الدبر. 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 بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وعمر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وعمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. إن المجرمين في ضلال وسعر. بس